ما تيدملكش، ما كيتفرزوش دهون، ما حتى شي حاجه، كتبقى la peau ديالك بحال هكا. شوفوا، ما تقولوش لا وغندير l'écran وغادي ندير fond de teint وغنزيد ندير les poudres من الفوق، غيولي وجهي داير كيجير ولا يولي وجهي مبلط. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتوما لاباس؟ كنتمنى هاد la vidéo يلقاكم بخير على خير وبصحه جيدة كما العاده، وانتم كتشاهدوا قناة حنان طيبي. la vidéo ديال اليوم البنات، ما نطولش عليكم بزاف، la vidéo ديال اليوم هو كيقولوا لك البنات اللي منهم حتى انا كنلقى هذا المشكل هذا، كنت كنلقاه بصراحه، بغاو شي fond de teint اللي ما يعرقش لهم البشرة ديالهم، حيت تعرفوا دابا l'écran ولا ديري fond de teint ولا اي حاجه، راه غير تدخلي شي بلاصة سخونة كتبداي تعراقي. حتى انا كيطرى ليا هذا المشكل بزاف، ولكن بغاو شي حاجة اللي تنشف ليهم la peau، اللي تخلي ليهم داك ال fond de teint fixe، يعني ما يبقاش تبان la brillance. كاين البنات لكم الحل. كاين بالنسبة للناس اللي كيعرقوا بحال هذا الشكل هذا، ولا حتى الناس اللي عندهم بشره دهنية مع les boutons، الحبوب اللي تيكونوا هذا، كتبان لهم ديك الزيوت كتبان لهم في البشره. شنو هي الحل ديالها؟ كاين الحل مع قناة حنان طيبي، ديما كاين الحل. واي حاجه، entre parenthèses، نخرج لكم على الموضوع البنات، اي حاجة في الحياة عندها الحل، ما كاينش شي حاجة ما عندهاش الحل. خاص غير شوية الصبر وبنادم يفكر بطريقة معقوله، تلقاو الحل. المهم هذه نصيحة من اختكم حنان. donc البنات، بالنسبة للناس اللي كيعانيو من الزيوت البشره، الافرازات الكثيرة للبشره، ولا واخا بشره جافة كتخرج داك الماء داك مع الصهد وهذا. المهم انا لقيت عند Dermablend Vichy، راه كنت شاركته معكم بزاف ديال المرات، سالا ليا في الحقيقه، ما عاودتش خديته حاليا، ما عاودتش خديته، mais كنفكر انني ناخذه حيت انا كنعاني من هذا المشكل، et surtout ملي كنكون غندير la vidéo معكم، حيت ملي كندير فيديو معكم هكا راه كنسد السرجم، كنسد كلشي من الصداع ديال الزنقه، donc كيتزمت عليا الحال، تبقى وجهي تنحس به بالمرات، راه كنوقف la vidéo حتى تنمسح عاد كنعاود، ما بكل صراحة وبكل وضوح. donc خاصني حتى انا باش ما نبقاش نديرونجيا هكا ملي كندير les vidéos. المهم كاين ديال Vichy Dermablend، راه فيه fond de teint يا اما tube ما نهضروش عليه، كنهضروا على ال compact هذاك اللي داير بحال هكا. فيه fond de teint اللي عادي، اللي حتى هو شاركته معكم في القناة ديالي شحال من مرة وتيستيتو قدامكم، وكاين كذلك هو داير compact ولكن en poudre، يعني كتاخديه بودر ملي كتكوني درتي l'écran ديالك ولا la crème hydratante، l'écran fond de teint ولا un écran teinté، اي بحال هكا un écran teinté، وبقى لك ديك la brillance، ملي كتسالي كتشدي داك ال compact. المهم كتاخدوا هاد ال compact هذا، فيه واحد البونجا، كديري وكديري ديك la poudre هكا في البشرة ديالك، كتحاولي انك كديريها بحال هكا، ما كتبانش ديك la poudre، كتعطيك واحد l'éclat خطير للبشره، واحد الاشراقه، واحد النضاره، ما كيبانش. شوفوا، ما تقولوش لا وغندير l'écran وغادي ندير fond de teint وغنزيد ندير les poudres من الفوق، غيولي وجهي داير كيجير ولا يولي وجهي مبلط. شوفوا، انا من النوع اللي ما كنبغيش وجهي يبان مبلط، يعني بهاد العبارة يبان بحال ما نعرف شنو دايره. كنبغي ديما شي حاجة اللي نستعملها تبان البشرة ديالي naturelle، يعني تبان صافية وعندها واحد النضارة و au même temps كتبان طبيعيه. donc هاد la poudre ديال فيشي، سواء ديال Dermablend سواء ديال Avène، هادو زوينين. Avène بالنسبة la peau sensible، يعني الناس اللي عندهم بشره حساسة بزاف. donc ملي كتكوني استعملتي هاد الروتين اليومي ديالك، كتاخدي ديك la poudre، فيها بونجا كما قلت لك، كديري تا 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 بحال هكا، صافي، ما تيدملكش، ما كيتفرزوش دهون، ما حتى شي حاجه، كتبقى la peau ديالك بحال هكا، كتبقى غزاله غزاله غزاله. يعني كنتمنى البنات اللي عندهم هذا المشكل يكونوا شاهدوا هاد la vidéo، وحتى اللي ما شاهدوش، اللي عندكم صحاباتكم والعائلة ديالكم عندهم هذا المشكل، بارطاجيو la vidéo. ما تنساوش انكم تدعموني بال like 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 like، وشكرا لكم بزاف، وغادي نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه، الله يعاونكم.